كنت غلطة بزاف، كنت غلطة، لكن الفلوس هي اللي كتبين الانسان على حقيقته. الفلوس هي الاختبار الحقيقي للحب. اما الحب ديال الهضرة كنبغيك كنحمق عليك كندير، ولكن منين نجيو للفلوس كتولي حاجة اخرى، كتولي ما نعقلش عليك، كتولي نستغلك، كتولي نسحقك، كتولي نصدم عليك باش نطلع انا، ما كتبقاش محبة. ما عندي ما ندير بالمحبة ديال الهضرة، ما عندي ما ندير بها. حنا عائلة، اسره مغربية فعلا، ولكن اسره غير عادية. عندنا الالم مدوبل، والبكاء مدوبل، والقهرة مدوبله، والصحيح مدوبل، كلشي مدوبل. يعني اللي كيتألموه الناس العاديين، داك الاحساس بالالم العادي، حنا عندنا مدوبل مدوبل. يعني كتبكي الدم الحاجة. يا ريت لو كان جات عندي انا راجلي كيخدم شي خدمة عادية وكيربح 100 درهم ولا 150 درهم، 50 درهم غادي نخبروها و100 درهم غادي ناكلوها في النهار. يا ريت النهار اللي غادي نبكي على شي حاجة ما غندبزوش على الفلوس، ما غندبزوش على، غتكون حياتنا بسيطة ومشاكلنا بسيطة واوجاعنا بسيطة، وما غيستغلني حتى واحد، وما يضحكني حتى واحد، وما غيصدم عليا حتى واحد باش يطلع. حتى انا انسان، حتى انا انسان، حتى انا كندمر، ماشي حمار الطاحون. ما عمرني كنت حمار الطاحون، ولا كنت كندير عينيكا باش هاد الاسرة اللي سندت عليها عرفت شنو من البراني تبقى مجموعة. داكشي علاش كندير عين ميكا، كنسلك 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 كنسلك، ولكن وقعوا شي حوايج ما كنتش كنتصور. علاش لا تصورت؟ بالعكس غير نسيت. ماشي ما تصورتش، تصورت ولكن نسيت. انا ممكن الانسان يدير لك هكاك، يسحقك، يخليك ما تنوضيش باش ينوض غير هو. يا ريت لو كان جا الانسان حط لك كلشي على الطاولة ويقول لك شوف لبنى، انا ما باغيلكش الضرر، انا ما باغيلكش انك انت حتى انت بغيت تعلي الراس، ولكن ندير واحد الاتفاق. ملي نكون انا محصورة خصني تبلوكيت، ديبانيني انت بشي حاجة، عاوتاني نسير، عاوتاني منين تبلوكا ديباني بشي حاجة، هكاك ما غنتفاهم، ما غنتفاهم. ولكن باش يجي الانسان ويسحقك مرة واحدة وعارف عليك المصاريف وعارفك مع المحامي وعارف باللي عندك، خصو يعرف بانه ما عندك حتى فرق، خصو يتاكد بانه ما شاط لك حتى فرنك باش ما تطلعش الراس، باش غير هو بوحدو اللي يطلع الراس. coucou بنات، لاباس عليكم؟ بخير. هذا في الموضوع، هذا في الموضوع. ما تقدريش تلفي حتى لا ترجعي. لا صافي صافي خصك عليك. ايوا هادشي اللي كتب، هادشي اللي ضرني انا، هادشي اللي سحقني. كيفاش الانسان لو كان فعلا كيبغي لك مصلحة حتى اللي كنتي، يبغي مصلحة راسو، يبغي مصلحتي، ويقول لك اجي نجلس على الطابله، هو كيفاش غنسلك اموري انا، وها كيفاش غتسلك امورك انت، وحتى انت علي راس، وحتى انت الريش، وديري هكا وديري هكا وانا ندير هكا، ونتعاونوا وديبانيني ونديبانيك. هكا كنعرف انا المحبة الحقيقية. ما كنعرفش ان نصدم عليك ونطلع انا ومتاكد بانني طلعت وخليتك لتحت في القاع. علاش؟ لانك انسانه مسالمه وانسانه طيبة وكتسلكي، فانا نستغل ديك الفرصة. الناس ماشي بحال بحال، الا كان فات في الماضي ناس قاسيين والناس مستغلين، فانا بوحدي انا ما كنستغلش وماشي قاسية. علاش ما يرحمني حتى واحد؟ علاش ما يشوف من حالي حتى واحد؟ ما كنطلب شي حاجة مستحيلة، كنطلب تبادل الحب الحقيقي اللي بالفعل. انا من هنا الفوق كنرفض الحب ديال الهضرة وديال المصلحة، كنرفضو، كنفضل بلاش حسن، بلاش حسن. الا يحبني انسان يبغي لي مصلحتي كيف ما كنبغي له مصلحته، والا بلاش. انا مكتفية بذاتي. هادشي اللي كاين متابعياتي. يا ربي سكت لي الامور. شتي الحاجة اللي خايبة في حياتي هي حتى كتسكت لي من جهة وكتعوج من جهة. ماشي غير في حياتي بزاف الناس هكا الصراحة، يعني حتى واحد ما هاني، ولكن هادشي جانا بزاف وكنشوف راسي صافي مبقيتش قادرة نصبر على شي حاجة، حيت دوزت بزاف د الحوايج خايبين مبقيتش قادرة نزيد. ملي كيوصل الانسان لواحد المرحلة وكيعيا صافي نينكو عليه شوية، عطية شوية ديال الثقة. علاش؟ حيت انا تحت واحد الضغط كبير، ديري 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 ديري، فعلي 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 فعلي، ما حالتك ديري هذه، ما حالتك ديري هذه، شي حوايج باغا النفس ديالك ديرهم، شي حوايج باغاك باك ديريهم، شي حوايج باغاك المتتبعين ديرهم، شي حوايج باغاك اختك ديرهم. المهم كتلقاي راسك واحد داخله واحد المعمعة كبيرة ما كتبقايش قادرة، كتبلوكاي صافي بحال صافي كتوقفي في نص الطريق وكتبلوكاي، ما كتبقايش عارفه شنو خاصك ديري. صافي داك الشيء علاش خصني ندير واحد ال pause بعدا كنعرف راسي شكون انا، حيت هاد السيمانة كلها وانا غير خايره روينه والتماره والهضره، عاد كتسمعي الهضرة وصافي الضغط عباد الله كيقهر. المهم ماشي هكا خص الانسان يتعامل، ماشي هكا حسبكم زعما هكا راه غادي تسكت الامور وكلشي، بالعكس كتزيد غير تكفاس. وكاين شي حوايج ما كتعرفوهاش نتوما، بزاف الناس ما كيعرفوش شي حوايج هكا اللي واقعيين كاينين في الدار، ما بغيتش نهضر من الاحسن بلا ما نهضر. هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى ترخفوا على بنادم شي شوية، حيت راه الضغط كيولد انفجار والله. عندكم حضير كنضحكوا صافي كيف ما كان الحال، صابره ونبقى صابره حتى الاخير ونشوفوا الجديد. الناس بزاف غادي نحسب لهم هذا ماشي الحمام، هادي راها مبطنه داخل بهاد اللون، فهمتوا؟ هادي ديك اللي كتشوفوهم دابا في واحد ال site بزاف كيتباعوا، هادوك اللي مبطنين يعني ماشي على اللحم، راها بحال كولون وهي هكا كتطلق هاد اللون. بزاف الناس كيشوفوهم والله بحال هكا عيانه ولا غير لحمي هذا ولا لا. عرفتي كنت باغا la clim عرفتي، وهنايا كتطلع معايا والبروده ما يمكنش طلع معايا البرد ماشي طلع معايا البرد، ماشي البرودة، البرودة عاطيه مثل ما كتطلع كما بدلوا البلاصة. نتوما كتوقع لكم بحال هكا كتمشيو كتلقاو بلاصة ديالكم داها لكم شي حد، وهادشي اللي درت انا ديتها لهم، حيت normalement انا مقعد هذاك وما عنديش مع داك المقعد حتى يجي مولاها في البلاصة عاد نوض انايا بلاصتي، ولا الا بغا يخليني هنا. المهم واو وشنو بغا صراحة كحسن كيعجبني كنت حدا السرجم باش نبقاو حاطين الطريق كنتامل الطريق، كيعجبها تكون حدا السرجم. بعدا انت اختي فاطمة الزهراء كتموت على تجلس حدا السرجم، تقدر تخلصك عليها هذيك. ملي كتفكري شي حاجة وكتجيك البكيه وكديري نضاضر باش ما يشوفك زعما حتى شي واحد، ولكن كلشي باين عليك. والمشكلة كتجيك واحد البكيه اللي ما تقدريش تحبسيها، كنقول يا ربي نحبسها والو. المهم البنات انا وصلت دابا اخيرا، عرفت وصلت في الليل. المهم حيت راه درنا départ معطلين ضروري راكم عارفين. المهم وصلت بخير وعلى خير، هذا هو الاهم. وصباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. راكم درت لكم l'intro يمكن قبيلة وشحال وانا جاية معاكم في ال train وكنهضر. المهم لقيتوني جيت البارح في الليل، وصلت يعني هكا مع داك 8:30 بحال هكاك، وصلت بخير وعلى خير، تعشينا دخلنا للدار. المهم انا مع نونو فين والى مدينة غتلقاوها في الفيديو الجاي ان شاء الله، غادي نقول لكم التفاصيل على هاد على السفر على فلا. ما كنتش على والو، تخيلوا درت معاكم داك الفيديو البارح، قطعت طق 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 رم لصقت ضربت لصقت سيادي، ما كنتش ولا نهائيا. سبحان الله داكشي اللي تيجي على غفلة هو اللي كيكون زوين احسن من اللي كتبقاي تخطي ليه. المهم جيت لهاد المدينة السعيدة.